السلام عليكم. عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض فيديو جديد، وهنعمل مع بعض المندي بطريقه جميله قوي، زيها زي الاصليه بالظبط. طبعا الاصلي بيتعمل في برميل تحت الارض. احنا النهارده بقى هنعمله في الفرن بطريقه جميله قوي. ومعانا ندخل بقى في الوصفه على طول. معايا هنا فرخه مقطعاها نصين وبقطعها شرايح كده، بشرحها من غير ما تتقطع خالص. بقطعها كده عشان بس اوصل التتبيله لكل الفرخه. عندي هنا فلفل اسمر، كمون، قرفه، ملح، مكعب مرقه مفروم، بهارات فراخ وبهارات لحم. هخلطهم بقى على بعض، وده اللي انا هتبل بيه الفراخ. هحط عليهم شويه زيت، معلقتين زيت كده. بقلبهم كويس. زي ما انتم شايفين كده، وبنزل على الفراخ واتبل بيها. استعمل ايدي بقى. احاول اوصل التتبيله لكل الفتحات اللي في الفرخه. من الاتجاه ده ومن الاتجاه دوت. صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد، صل. من كده تبلت الفراخ كويس من الجهتين. احاول اوصل لكل جزء في الفرخه. كده هتبل الفرخه واسيبها ربع ساعه كده في التتبيله، او نص ساعه. وعادي ممكن اشتغل بيها على طول. انا هركنها كده على جنب. وعندي بقى هنا الرز. انا عندي هنا الصينيه ديت. الصينيه دي مخصوصه للمندي. الصينيه دي بتتباع في ايكيا. بتبقى بشبكه كده عاليه شويه عشان ترفع الشبكه عن الرز والفراخ. هنرصها بقى فوق الشبكه هنا. هي ما شاء الله الصينيه كتيره، فتحسوا ان كميه الرز مش باينه. بس انا بعمل بس الاكل ل3 افراد، فمش عايزه اكتر. دلوقتي بقى وصفه الرز عندي هنا قرفه خشب، ورق لورا، قرن شطة ناشف، ينسون نجمة، ليمونة، ليمون ليمو الأسود. وعندي شوية حبهان ومسمار، أو اللي هو القرنفل، وحبة حلوة والحبهان. بس كده. بقية التوابل بقى للرز هياخدها من على الفراخ، هتتاخد من على الفراخ. هاخد بقى الفراخ كده وهنزلها فوق
على الشبكة. طريقتها اصلا سهلة جدا ومبتاخدش وقت تحضير، مفيش. عندي هنا بودرة صفار زعفران، معاها مية موارد وشوية مية دافية، وبقلبهم وبدهن بيها وش الفرخة عشان تاخد معايا لون حلو. لون بقى وطعم جميل وريحة التتبيلة اصلا تجنن. عندي بقى مية مغلية بحطها على الرز. الرز ده منقوع معايا ربع ساعة في مية سخنة، وبس كده. انا بقى هدخل الفراخ، هغطيها بالفويل. حاول بقى اقفل كويس عشان البخار، انا عايزه الفراخ تستوي على البخار. ادخلها الفرن ان شاء الله بقى واوريها لكم بعد ما تستوي. دي شكل الصينيه كده بعد ما استوت، احنا هنشوفها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، زي ما انتم شايفين الفراخ عامله ازاي، استوت ما شاء الله. صلاة العشاء الآن. بس هديها وش بقى فوق وان شاء الله اوريها لكم بعد ما تخلص. ده شكل الفراخ عندي بعد ما خلصت. عندي هنا ورقة فويل صغيرة وحاطة فيها شوية زيت وعاملة فحماية. هنزل بقى بالفحماية كده عليها عشان تديني ريحة الشوي. هغطيها بقى واوريها لكم ان شاء الله في النهاية. دي شكل الفراخ اهي بعد ما خلصت، وهنغرف بقى الرز مع بعض. ريحتها خطيرة. نشيل بقى الحاجات اللي عليه دي. ماما ده بتاع ده احنا هناكله.
كمية الرز زادت، وفي الاول كانت ما كانتش باينة من الصينية اهي. خلاص كده. نرجع عليها الفراخ. خلاص كده، جربوها ان شاء الله هتعجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير للوصفة، واللي ما اشتركش بالقناة لحد دلوقتي يشترك. والسلام عليكم.